السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سارة خطاب من اي اس اكاديمي. ان شاء الله النهارده تاني فيديو لينا من سلسلة تعلم السكتش. ان شاء الله النهارده هنتعلم اول حاجة من اساسيات البرمجة وهي الالجوريزم. ايه هو الالجوريزم؟ الالجوريزم بكل بساطة هي خطوات حل المشكلة بتاعتي. طب تفتكروا ازاي اقدر اصلا اكتب الجوريزم؟ اول حاجة عندي احدد ايه هي المشكلة. تاني حاجة افكر في خطوات حل المشكلة. ورابع حاجة اوصل لحل المشكلة. يعني بكل بساطة أنا عندي input، الانبوت ده هو المشكلة. هبدأ أفكر في خطوات حلها وهي الالجوريزم، وفي الآخر هوصل للأوتبوت وهو حل المشكلة. تمام، خلينا نقول كده مثال بسيط يعرفنا إيه هو الالجوريزم. دلوقتي أنا عاوز أروح المدرسة. عشان أروح المدرسة بعمل شوية خطوات عشان أوصل للمدرسة بتاعتي. من أولهم إن أنا بلبس اليونيفورم بتاعي، وبعدين بستنى الباص والباص بيمشي بالطريق المتوجه للمدرسة. يبقى دلوقتي أنا بقول خطوات مرتبة. يبقى الترتيب مهم في الالجوريزم ولا لا؟ لا، الترتيب مهم. وخلي بالك اي خلل في الالجوريزم في ترتيبه هيطلع ناتج غير الناتج اللي انا عاوزه. يبقى لو انا عاوز اعرف الالجوريزم فاقول الالجوريزم هي خطوات مرتبه، ترتيب منطقي بتساعدني ان انا اوصل للحل بتاعي. خلينا نروح نطبق على الالجوريزم بالكود بلوكس. خلونا نحل اول مشكله مع بعض ونطبق عليها الالجوريزم. المشكلة بتقول أنا عاوز لما أضغط على الجرين فلاج الشخصية تقول أهلا بكم. تطلع لي مسج مكتوب فيها أهلا بكم. تمام. يبقى أنا قلت الألجوريزم عندي عبارة عن إيه؟ الألجوريزم هي خطوات حل المشكلة. أول خطوة عندي أنا عاوز أضغط على الجرين فلاج. قال لي هنيجي عند الكود المسؤول عن ضغط الجرين فلاج ونسحبه ونحطه في السكريبت. فين بقى؟ قال لي هنا نضغط على الإيفنت ونيجي هنا وين جرين فلاج كليكت. تاني حاجة أنا عاوز مسج تظهر وتقول أهلا بكم. قال لي هنا عندي في اللوج هنختار الفانكشن اللي اسمها save ونكتب المسج اللي انا عاوزاها تظهر واللي هي اهلا بكم. لما ضغطت على الجرين فلاج ايه اللي حصل؟ ظهر اهلا بكم. طب يا شباب انا لسه قايل دلوقتي كلمه اسمها فانكشن. يعني ايه فانكشن؟ الفانكشن يا شباب هي مجموعه من الاكواد اللي بتعمل مهمه معينه. انا بس عاوزاكم تفهموها كده لغايه ما نيجي نشرحها بالتفصيل في الفيديوهات القادمه. تمام. ايه الفرق ما بين say و say for second؟ say الرسالة بتفضل ظاهرة لغاية ما أنا أخفيها أتك هنا على العلامة الحمراء. طب say for second بتظهر وقت معين وتختفي. يعني أنا عاوزة مثلا تقول أهلا أو هلو لمدة 2 سكند. هكتب هنا عند الجرين فلاج هتكتب هلو وتختفي، تقعد ثانيتين وتختفي. تمام؟ طيب. يبقى احنا يا شباب طبقنا الالجوريزم بمشكله بسيطه جدا. احنا كانت عندنا مشكله بتقول انا عاوز لما اضغط على الجرين فلاج الشخصيه تقول اهلا بكم. اخترنا احنا امتى نضغط على الجرين فلاج واخترنا الفانكشن اللي تخلي الشخصيه تقول اهلا بكم. تمام. طب انا عاوزه الشخصيه تسبيك يعني تطلع صوت. قال لي هنيجي هنا ونختار تكست تو سبيتش ونختار مثلا سبيك هلو. Hello, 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 تمام. طب انا عاوز hello, لما اضغط على الجرين فلاج تتحول hello. من حاله لحاله وتقول لي هلو. خلينا نختار شخصيه تانية. بص يا شباب، لما اضغط على الشخصيه دي هتظهر لي خلفيه بيضاء او السكريبت بتاعها ابيض. ليه؟ لان ما كتبتش عليها اي اكواد، لاني ما برمجتهاش. لكن لو ضغطت على الكات هلاقي الاكواد بتاعتها موجوده. يبقى انا بقول كنت عاوز ايه؟ اضغط على الجرين فلاج الشخصيه تتحول من حاله لحاله وتقول لي هلو. يعني ايه من حاله لحاله؟ مش قلنا لو ضغطنا هنا وجينا عند الكاستمرز هلاقي الشخصيه ليها 4 حالات، حاله A وحاله B وحاله C. خلينا مثلا احنا عاوزينها تقول هلو تتحول للحاله سي. تمام، يلا نيجي نعمل الكود. يبقى اول حاجه عندي ايه؟ وين جرين فلاج كليكت الشخصيه تقول ايه؟ تقول هلو وتسبيك هلو. Hello, وتتحول لايه؟ لحاله لحاله. تتحول لحاله لحاله هي سويتش كاستم تو. تمام. هنختار هنا الحاله اللي احنا عاوزينها تتحول منها. يعني احنا عاوزين الحاله كام؟ الحاله سي. تعالي كده نشوف اللي هيحصل. hello, قالت هلو وتحولت من الحاله A للحاله سي وسبيكت هلو.
تمام. وبكده يا شباب نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا، عرفنا فيه ايه هو الالجوريزم. قلنا الالجوريزم هي مجموعة من الخطوات اللي انا باخدها عشان احل المشكلة بتاعتي. وعرفنا مصطلح جديد اسمه الفانكشن، وقلنا الفانكشنز هي مجموعة من الاكواد اللي انا بعملها عشان تعمل مهمة معينة. وخلينا القط يقول اهلا بكم ويسبيك هلو، وخلينا البنوتة تتحول من حالة لحالة. ان شاء الله اشوفكم في الفيديو القادم وهنعرف يعني ايه اللوب. وشكرا والسلام عليكم.